السلام عليكم أصدقائي القراء. أتمنى أن تكونوا بأفضل حال. أعتذر عن هذا الغياب الطويل، أظنه كان تقريبا 3 أشهر، لكن تأكدوا أنه كان خارج عن إرادتي للأسف. إن كنت تشاهدني حتى الآن وقبل المضي في ذكر تفاصيل حلقتنا، المرجو المساعدة بضغط زر السبسكرايب، ولما لا بالضغط على هذا الجرس لكي يصلك كل جديد. فكما تعلمون شركة اليوتيوب أضافت مؤخرا الكثير من الشروط والقوانين. عموما فلنبدأ حلقة اليوم. أنا بدر، وهذه قناتي، هذه غرفتي، وهذه نظارتي، وهذا زعطوطي. هذا زعطوط قرمود، ألا تعرفون زعطوط؟ حياتكم ضاعت يا جدعان. مرحبا بكم مجددا في برنامج الإكسير في حلقته الثالثة. حلقة مميزة، حلقة لكل من ذاق الأمرين، ولكل من يظن أنه تجرع ما يكفي من الآلام ليرى الحياة متمركزة حول البؤس. في هذه الحلقة سأتحدث حول كتاب من النوع الذي سيغير حياتك. دعني أسألك سؤالا صديقي المشاهد، ولا تتسرع في الإجابة قبل أن تمعن التفكير وتتخيل الموقف بكل موضوعية. هل تستطيع التشبث بحياة لا تمدك إلا بالآلام؟ هل تستطيع التمسك بالبقاء في ظروف تدفعك كلها لوضع حد لحياتك؟ ألك صبر يقوى على تحمل أكثر أنواع المعاناة والعذاب قساوة؟ بعبارة أخرى، أيمكنك إيجاد معنى للحياة والعبث والبؤس يحيط بك من كل جانب؟ أظنك ستفطن الآن إلى مغزى سؤالي. ببساطة، لماذا لم تنتحر إلى حد الآن صديقي الجميل؟ حسنا، أظنك ستأتي بالكثير من التبريرات، وفي نفس الوقت حياتك يملأها الكثير من البؤس والمعاناة وما إلى ذلك. لكن في نهاية حلقتنا ستكتشف أن كل هذا باطل. ببساطة، إني أجرؤ على القول بأنه لا يوجد في الدنيا شيء يمكن أن يساعد الإنسان بشدة على البقاء حتى في أسوأ الظروف مثل معرفته بأن لحياته معنى. لك أن تتأمل في ملامح هذه الجملة، فهي ليست كباقي الجمل. هي موضوعنا وموضوع موضوعنا. موضوع حلقتنا حول كتاب ليس كالكتب. أعتبره شخصيا عقار، أحمله دوما في جيبي كبلسم أشفي به الجراح. ففي الوقت الذي نجد كتبا لتمضية الوقت، وكتبا للانتشاء والاستمتاع، وكتبا لأخذ العبر والحكم، نجد كتبا ترجح بالكفة الأخرى، هدفها التغيير، العلاج، العزاء. كتب تنقذك من الموت أو تقدم لك إكسير الحياة. وموضوعنا من هذا الصنف، فكتابنا من النوع الذي سيغير حياتك، أو على الأقل تفكيرك ونظرتك إلى الحياة. ومن كل هذا سيتضح الموضوع الذي سيعالجه كتابنا، موضوع أسال الكثير من المداد وأثار من الجدل الشيء الكثير منذ فجر التاريخ، ألا وهو الحياة. والسؤال الذي يشكل حجر الزاوية في كل هذا هو: هل للحياة معنى؟ وضمنيا هذا السؤال سيجعلنا نطرح سؤالا آخر، ربما هو نفس السؤال ولكن بطريقة مختلفة: هل الحياة تستحق أن تعاش؟ لن أجيب عن السؤال، وطبعا كاتبنا أيضا لا يدعي أنه يفعل، وإنما يسلك مسلكا حياديا في علاجه للموضوع، فلا يثبت معنى للحياة كما أنه لا ينفيه، وإنما يسلك مسلك إنسان وصل مرحلة قصوى من القلق الوجودي، فيبحث عن المعنى، يبحث عن معنى للحياة، فيكون إنسانا يبحث عن المعنى. أعزائي القراء، أقدم لكم كتاب الإنسان يبحث عن معنى، مقدمة في العلاج بالمعنى والتسامي بالنفس لصاحبه النمساوي فيكتور فرانكل، الذي وضع له عرشا بين آباء مدرسة التحليل النفسي
وأصبح يعد مدرسة فيينا الثالثة بعد فرويد وأدلر. فيكتور إيميل فرانكل، جراح وطبيب أعصاب ونفساني، ولد سنة 1905 بفيينا بالإمبراطورية النمساوية لعائلة يهودية، وتوفي سنة 1997 بنفس المدينة عن 92 سنة تقريبا. يعد فيكتور من أهم مؤسسي العلاج بالمعنى اللوغوثرابي ومصدر إلهام كبير للكثير من النفسانيين الإنسانيين. ظهرت ميول فرانكل نحو علم النفس في مرحلة مبكرة من حياته، وبعد التخرج درس الطب ليتخصص لاحقا في علم الأعصاب والطب النفسي، مركزا على مواضيع الانتحار والاكتئاب. تأثر بسيغموند فرويد وألفريد أدلر، إلا أنه سرعان ما ابتعد عن توجهاتهما. لكن في سنة 1945 ستتغير حياته بشكل جذري، وكذلك نمط تفكيره الفلسفي والنفساني. ستتساءل الآن حول المميز، فلحد الآن لا يظهر أي شيء خارق للعادة يجعله في هذه الرتبة بين كبار النفسانيين. لكن لو تمعنت قليلا في التواريخ، الأمكنة، بعض التفاصيل، لعلمت ما الذي أتحدث عنه. كان فيكتور يهوديا نمساويا إبان الحرب العالمية وفي زمن الهيمنة النازية، فالشيء الوحيد الذي يبدو في هذا الموضوع منطقيا وحتميا لا مهرب منه هو الاعتقال والمحرقة. لكن المفاجئ أن فيكتور نجا من المحرقة، وكتب أغلب ما في هذا الكتاب داخل المعتقلات النازية بنظرة عالم نفس مخضرم. أصدقائي، كما أشرنا فكتابنا هذا يتناول قضية فلسفية وجودية غاية في الأهمية، يعلمك كيف تعطي معنى لحياتك في وقت أصبح فيه أغلبنا يعيش في عبث لا متناهي. والأجمل أن كاتبنا لا يتحدث حديث المنظرين المدللين، فهو ليس كالذي يعيش الرفاهة ولم يجرب من الحياة سوى بعض الهفوات والسقطات الخفيفة، فيقول لك من برج العاجي: اصبر على معاناتك التي تأخذ بك أخذا عنيفا وواجهها بثقة. والشيء الذي سيثيرك منذ بداية قراءتك للكتاب أنه أشبه شأنا بالسيرة الذاتية، سيرة تحادث اللب فيك وتأخذ بتلابيبك، سيرة من منظور سيكولوجي تحليلي محض، تحكي وتعالج وتصف ما كان يحدث داخل المعتقلات. أما القسم الثاني الذي أضيف لاحقا تحت الطلب فهو أكثر عمقا، يتحدث فيه فرانكل بحديث المتخصصين الأكاديميين، ويشرح فيه أسس نظريته في العلاج بالمعنى. وبشكل عام يتحدث فرانكل في كتابه عن أقصى تجارب حياته وحياة العديدين ممن نهلوا من نفس التجربة على الإطلاق، عن تجربة الاعتقال في أقصى المعتقلات النازية، تجربة بلغت حدا من التطرف والقسوة يجعل بدنك يقشعر وأنت تقرأ، فتقرأ ويخيل لك أنك تقرأ رائعة من أدب السجون، خصوصا أنها من الأحداث التي لا تمر إلا على 1 من 100,000 من البشر أو يزيدون. وتزيد الروعة روعة أن يكون الطبيب نفسه هو الشخص الذي عاش هذه التجارب الصعبة، ما يضفي ثقلا فكريا تحليليا لطبيب نفسي من جهة، وتجربة شخصية من جهة أخرى، فتجعل الكتابة جوهرة يستعين بها كل مكروب ليزين بها حياته، وكل من يظن أنه يعاني ليرى المعنى الحق للمعاناة ويجد السلاح المانع لمواجهتها والعلاج النفسي والعلمي لآثار هذه المعاناة. يصف لنا فرانكل كيف أخذ هو ومن معه وجردوا من كل ما لديهم وأبعدوا عن أسرهم ولا يدرون لهم خبرا ولا مصيرا، ألبسوا سترات بالية وأحذية عتيقة وأحشروا كالأنعام في زنازن أو زنزانات لا تتسع إلا للقليل لأقل مما هم عليه بكثير. تصوروا في عز الزمهرير والبرد اللاسع والثلج الثاقب يجبر المعتقلون على الاستيقاظ قبل الفجر وهم جوعى، والجوع يمزق أحشاءهم والبرد يسلخ جلودهم بملابسهم البالية وأحذيتهم المنزوعة الروابط التي تحك أرجلهم الملتهبة، فتزيد على آلام البرد آلاما لا تطاق. يسيرون لأميال ليبدأ الحفر تحت وطأة السباب طارة واللطم طارة والضرب بالحجارة كقطيع خرفان يتيم طارة أخرى.
وتجد الواحد منهم طيلة فترة الحفر التي تكون أحيانا برؤوس أناملهم الدامية يملأ تفكيره السؤال الفلسفي الأكثر جدوى في حياته هذه: حين أنال حصتي من فتات الخبز ما التصرف الأنسب؟ آكل كسرة الخبز دفعة واحدة أم أقسمها لفتيتات أقتات عليها طيلة النهار؟ معاناة وآلام لا يسع المقام ولا الوقت لذكرها. إجمالا لا أحاول هنا أن أحرق عليكم أحداث وويلات هذه السيرة، وإنما كل ما أحاول القيام به هو أن أصنع صورة في مخيالكم حول الظروف والحيثيات التي أدت إلى إصدار هذا الكتاب المميز. فالطبيب الذي خبر بنفسه كل ألوان الويلات أبيدت عائلته في أفران الغاز وظل ينتظر في كل لحظة نفس المصير، ومع ذلك بقي يبعث وينادي بالأمل والحب والحياة. إنه حقا شخص جدير بالاستماع إليه. فبعد فرويد الذي أكد على إرادة اللذة كدافع إنسانية، جاء أدلر بإرادة القوة التي لها نفس الوظيفة، وبعدهما جاءتنا مدرسة فيينا الثالثة بمفهوم جديد غاية في العظمة: إرادة المعنى. لم تعارض المفهومين الأولين بوظيفتهما الدافعة، وإنما عكستها دون تعارض. فقد اقترح فيكتور فرانكل مفهوم إرادة المعنى كجاذبة نفسية بكل ما تحمله الكلمة من معنى. فأن يكون لك معنى في حياتك أشبه بأن تكون لك يد تجرك من غيابات الحزن والاكتئاب. اقرأ يا صديقي وأطل القراءة على مهل. اطبخ على نار عقلك الدافئة، فإنك ستتعلم ما الذي يمكن أن يفعله الكائن الإنساني حين يتحقق فجأة من أنه لا يملك شيئا يفقده عدا حياته المتعرية بطريقة تبعث على السخرية. بخلاصة، أي إنسان يعتقد أنه بلا حيلة أو اختيار أمام ظروف حياته التي لا يستطيع تغييرها ما عليه إلا أن يستمع إلى فيكتور فرانكل وهو يقول: الشيء الوحيد الذي لا تستطيع أخذه مني هو اختياري للطريقة التي أتجاوب بها مع ما تفعله بي. آخر ما يتبقى من حرية الإنسان هو مقدرته على اختيار موقفه من كل ظرف. لذا اقرأ وعيش بسعادة. هذه سرقتها لأختي بالمناسبة. ولمن يود الحصول على رابط الكتاب PDF ما عليه إلا أن يراسلني عبر الفيسبوك، الانستغرام أو الجيميل. فكما تعلمون قوانين اليوتيوب تمنع وضع مثل هذه الروابط في الوصف. ولا داعي لإعادة نفس القصة. إن أعجبكم الفيديو اضغطوا لايك، سبسكرايب وشير. and thank you. وطبعا لا تنسوا سبسكرايب، وإلى اللقاء.